رحمة الله وبركاته. الله اجوركم. واجورنا واجوركم ان شاء الله. سماحة السيد وياكم، سماحة السيد مقتدى الصدر وياكم، اريد اعزيكم. نعم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك حجية؟ بقية في حياتي، عظم الله لك الاجر. البقاء لله. خادمة خادمة يحفظكم ان شاء الله. خادمة. ما عندنا غير الصبر. خادمة خادمة. الله يسلمكم. ايش تحتاجون؟ امر خدمة؟ لا لا لا، مو هاي سيد، أنا عندي أمنية. نعم. أمنية أشوف حضرتك مولانا. ان شاء الله اقرب فرصة ان شاء الله بالخدمة يصير ان شاء الله. حتى واحنا جاي نتابع الاجراءات القانونية والقضائية وان شاء الله ما يصير الا الخير. هاي أمنية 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 فقط. الله يسلمكم ان شاء الله ان شاء الله. أمنية حتى أقول لك أنا شنو اللي أريده. ان شاء الله ما يصير الا الخير ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظكم، اي شيء تحتاجونه متواصلوا ويا سيد حيدر وان شاء الله احنا بالخدمة. لا لا سيد لا تقول. نعتذر عن التقصير. انا خادمه، انا الله يسلمكم ان شاء الله. انا خادمه. الصبر الصبر، الله يسلمكم ان شاء الله. السلام سيد. في امان الله، في امان الله، في امان الله. شكرا جزيلا مولانا مولانا، في امان الله.